صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جبت لكم الوصفة اليوم تاع les gaufres بمقادير مضبوطة ويجوا مقرمشين وطريين من الداخل. هنا عندنا زوج كيسان تاع فرينه ناقص منهم صبع كيما راكم تشوفوا، وكاس تاع حليب يكون معمر للفوق، ونص كاس تاع السكر. السكر اذا كو حابينه شوية حلوين تقدروا تزيدوا. عندي قرصة تاع الملح، القرصه تاع الملح ضرورية، la vanille، وحده خميره تاع الكاطو، وثلاثة حبات تاع البيض، وزبده عندي نص تاع ال pâte، يعني 125 غرام pâte تاع 250 تقسموها عادي، 125 غرام تاع زبدة تكون طرية باش نقدروا نخلطوها يعني مع المواد تاعنا، مع الخليط تاعنا. هنا استعملت ال fouet اليدوي، تقدروا تستعملوا ال batteur. غربلت هنايا la farine والخميره، يعني النواشف غربلوهم البنات باش ما يقعدوش حبيبات كيما كنتو تشوفوا. عادي غربلوهم بالصفايه، parce que البنات كي يقعدوا حبيبات يعني الخليط ما يجيش lisse وما يجوناش les gaufres تاعنا شابين، خاصة الخميره البنات تقعد كشغل تقرص في اللسان. شوفوا كي تغربلوها دائما تلقاو، شوفوا تلقاو حبيبات كيما كنتو تشوفوا. خلطوا النواشف مليح باش الخميره تتجانس مع الفارينه، وضيفوا هذوك ثلاثة حبات تاع البيض وخلطوا البنات، بداو تخلطوا خلطوهم مليح. شوفوا بداو تخلطوا يعني، واللي حبت تستعمل ال batteur تستعمل عادي. هنايا بداو تضيفوا في الحليب يعني وتخلطوا كيما كنتو تشوفوا بشوية. شوفوا البنات خلطوا très très bien باش الخليط تاعنا يتجانس البنات ويجينا lisse بدون حبيبات كيما كنتو تشوفوا. يعني نحو ديك الفارينه اللي تقعد لنا في ال fouet ونخلطو. هنايا ضفت السكر كيما كنتو تشوفوا، هذاك النص كاس تحبوه حلو زيدوا، كل واحد والذوق تاعو كيما كنتو تشوفوا. هنا شوفوا البنات بعد ما ولا لي الخليط lisse ضفت الزبدة. الزبدة شوفوا كيفاش راهي طرية، يعني تكون vraiment طرية البنات كيما كنتو تشوفوا. وخلطوها. هنا زدت la vanille هي مع الاخر باش تقعد يعني ريحه شابه، والقرصه تاع الملح. وهنا كملتها خلطت بال batteur كيما كنتو تشوفوا، كملتها بال batteur. شوفوا كيفاش يولي الخليط، يعني الخليط يولي lisse البنات كيما كنتو تشوفوا باش يجونا les gaufres تاعنا شابين. هنا البنات من المستحسن يعني تخلوه يريح يعني ساعة زوج سوايع باش يجوكم شابين. يعني انا والله ما خليته ريح بزاف، وجدت l'appareil تاعي خليتها تسخن مليح، دهنتها بشوية زبدة وعمروهم البنات ما ميفيدو معليش باش يجوكم شابين، يعني ما تفيضوهمش بزاف، شوية يفيضوكم شوية mais normal، ومن بعد كي يبسوا تقدروا تنحوهم عادي. وتغلقوا البنات، ومن بعد كي تغلقوا فتحوا عليهم شوفوا شوية parce que يطلعوا بزاف. وهذا هو الشكل النهائي البنات كيفاش جاو les gaufres تاوعنا، يعني جاو بزاف مقرمشين وطريين من الداخل. ان شاء الله تعجبكم الوصفة البنات، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire، والى اللقاء البنات في فيديو قادم.